السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم الرفيسه المغربية اللي كلشي كيعشقها وكيبغيها وكيحماق عليها. حتى انا بديت كنوجد وانا نقول نشارك معكم هاد القصريه هذه ديال الرفيسه. صافي هنايا كنت درت الدجاج، درت معاه بصيله مطيشه، بديت كنقلي فيه، درت معاه الزيت بديت كنقلي، درت سكينجبير، الخرقوم، البزار، درت الملحة ودرت الخرقوم ملون، درت هنا شوية ديال السمن. صافي وبديت كنقلي فيها. هنا درت العدس والحلبه مخلطين. صافي وخليتها كتقلى. هنايا عجنت، انا كنت عجنت الملوي بديت كنطلق فيه ديال الرفيسه. صافي هنا قديته وخليته يرتاح. صافي هنا جيت كنمرق هاد الرفيسه بعد ما تقلات، زدت عليها الماء وسديت عليها. صافي هنا كملت هذوك الملويات ديالي، خليتهم كيرتاحوا شوية. صافي هنا من بعد ما ارتاحوا بديت كنطلق فيهم وبديت كنطيبهم. هنا صافي حطيتها في القصريه بديت كنفرتت فيها. وهنايا وجدت الرفيسه ديالي وبديت كنسقيها معكم. صراحة جات لذيذة، كنت صايمه ودرتها للفطور وبالصحه والراحة. صافي هنا زوقتها بشوية ديال البيض. وبصحتكم.